بلشت قصتي مع لبنان من كتير زمان. هي قصتي مع بلد كتير عظيم. قصة كتير هينة مع كاميرتي وفيها تكون قصة كل واحد منا. والمزبوط ما كنت متخيل اكتشف اشياء هالقد حلوة. حلمي كتير بسيط، حلمي فرجي للعالم أحلى بلد بالعالم. هو لبنان مش لبنان اللي بنعرفه على الأخبار، لبنان أكتر بكتير من هيك. أخ يا لبنان، لبنان شغلة كبيرة. مناظر كتير حلوة، طقس كتير حلو، رواق مش معقول، صنوبر، هوايات خفاف، صوت العصافير، الشمس عم تطلع وراي. فبدي اعرف شي جنون، عم بدق قلبي مليون. كل شيء متضايع. من الفرن على الملحمة، مش معقول. الله قضي ناخذ صورة، ما عبالي يخلص الوقت. شو هالضيعة اللي بتعقد؟ من العجينة فيها من الجلد. تشيرز. طعمتها مش معقول. لبنان بيستاهل ناضي الكرمال. هيدا هو لبنان. في حدا انطهر وقال لي عندي لبن كتير طيب بهيدا المحل الصغير، في لبنة وجبنة ولبن مبارك، لبن بياخد العقل. عرفكن على توني مع هالضحكة الغير شكل بيعمل لبن. نزلت على الساعة 6 تروقت أنا وياه وبعد فيه مردبين اللبن بدنا ندوق إياه لكريم. ايه اكيد. إيه يلا لبن ولبنة. اهلا بكريم. خليني فرجيكم اللبن الغير شكل. وفيروز عم تسمعنا صوتها ان ذا باك جراوند. طلعوا قديش قاسيين، وقفتهم شو حلوه. لبن بيتاكل بالمعلقه مثل ما هي، بتخلصوها كلها وما بتحسوا، ما بدها شيء، مثل ما هي. اكسبشنال. حبيب القلب حبيب القلب. باي. قالوا لي سيربريز بس انه الضيعه كلها والطاوله جاهزه والصخر. شو مختار؟ عملت شغله نظيفه. لا هي انا هي الضيعه هيك. الضيعه وشربل لبس العده، شربل معلم الخروف. هو خروف بيروت. هو بخروف بيروت. ومحضر الخروف على بكره، عم بينقط كل هالشحمات. وهلا رح يعمل لنا شغله كثير بحب عم اكلها عنده يلي هي عم تكبر الجامعه شوي شوي. بعد ما حكينا عن الخروف قديش طيب، عن الباذنجانه قديش مهمه، التبوله البلبصه اللي بتاخذ العقل، وهالاكلات اللي عملتهم امه لشربل بالبيت. كيسكن خلينا اياك. ميرسي على هالجمعة، ميرسي لأن استقبلتوني اليوم، ضيعتكم بتعقد. مختار روعة، شربل ميرسي على كل شيء. تشيرز. خلينا.
الحراره واحد تحت الصفر. وصلنا على البيستات، ما بعرف اذا رح يفتحوا اليوم، ما بعتقد. يلا ادفنتشر اخذتنا لوين ما بعرف. هيدي الرات راك، رات راك اللي بيطلع بيشوف الثلج. بتتخيلوها من برا كتير حلوه، سواقتها كتير هينه، بس عم بتقعدوا جوا وبتشوفوا انه ما بيشوف قدامه الا ابيض، بده يكون معلم. فيري فيري نايس. ببعث سلام خاص لكل الناس اذا ما رجعت. اجمالا نجرب فرجيكم قد ما بقدر اشياء فيكم انتم ترجعوا تعملوها، انتم ما فيكم تجوا تقولوا لنا دوروا لنا تيسكي ونطلع، بس الشباب هون بالارض عم يعملوا شغل بعقد. احساس بعقد بس برد للعظام، مش حاسس براسي طبيعي، منخاري مجمد بس احساس هيك عم تقشع شيء كمان كلها موت. يعني بعتقد جربنا كل شيء ومشوار. كيف مهدى حالك انت؟ واحلى شيء الجرافه، دائما على بالي بقول سوق جرافه بعد ما ثاقبت، بس اطلع بالجرافه بحب كمان، فطالعين نفتح طريق جديده تتشوفوا الشغل كيف بيشتغلوا وكيف بيطلع الثلج من قدامها للسيارات تقطع. معلم عبده خبرني شو اللي بيعمل لحام اشطر من لحام؟ النفس وقت اللي بتذبح الذبيحه، اذا نفسه اللحام منيح بتضل اللحمه لونها ابيض، اذا نفسه مش منيح بصير لون اللحمه احمر. اها تعلمنا شيء جديد اليوم. ويلي مش ضايق بحياته هيدا الاحساس تبع ياخذ الكفتة عن الخشبة اللقمة مثل ما هي وينبسط فيها، ما ضايق شيء بحياته. صحتين معلم حبيبي. هاي لحمة المعزة شو طيبة، ولا بتعلق ولا فيها شيء، الدهنة فيها مزبوطة. نكست ستوب الفرن. العالم كلها بتعرفنا ولا 30 سنه ما عندنا كذب، خبزنا ما في سكر ابدا وما بحط له سكر. انا كل شيء قديم نحن ماشيين على مثل ما كانوا رجالنا. رح ندوق، رح نعزم كل الجيران وناكل كلنا مع بعض. تفضلوا. مش معقول شو طيب. كثير يا هيك قاعدة يا بلا حلم. ضيعة أو مدينة الأمراء دير الأنوار. يعطيكم العافية. جبنة زعتر وكشك. ايمتى تعلمت المصلحة؟ ما خبرتني. هلا مشغول؟ فك لك هي تكرم عينك. جي ناكل مناقيش لأن عم فكر غادي طلعنا عم نركب شغلة الغاز. يلا بعملها عنك؟ يلا اهتم لي بمنقوشتي، أنا كتير جوعان، صار لي جمعة مش آكل. شايفني صحتي منقوفة؟ يا مية ما انت بتاكل، درسة طيب، منشار. هات عندك. روق يلي عنده شارة غاز بالبيت بحب يغيرها يبعت وراي، صرنا معلمين. عندك جرة بالبيت بدك روح غير لك اياها؟ بفتح القنينة؟ يلا من جرة الغاز والزعترات صرت معلم. شو قصدك عم؟ الجاحة جاكي، معك الجاحة؟ شو بدك كمان؟ أعلى ترويعة بالدنيا.
صار له المحل 22 سنة. عجينة رقيقة، الزعتر طيبين، خفيف نظيفة. بتجوا هون مش للقمة أكيد، بتجوا هون تتعرفوا عليهم لأنه بتصيروا على الأرض من الضحك. لقمة سريعة ومنكفي. مطعم السوسة عرفكم على راجي كبة، راجي اللي صار له تقريبا بيشتغل أكثر من 60-70 سنة، اللي بيو بلش قبله جده. هيدا المطعم يلي CNN قالت أطيب ترويقة بالعالم، وأول ما تجوا لهون بتحسوا وبتفهموا ليش بحبوا هالقد. تعالوا تعرفكم على صاحبي وصديقي راجي اللي بيعمل أطيب لقمة فول وحمص. صرنا هون شو 43 سنة، من 75. فتة عظيمة، لبن خفيف، الحمص مستوي كتير منيح، قرشة الخبزات، واللي بيعملها غنية هي السنوبر على الوجه. إن شاء الله يطول بعمرك الله يجبر وقادر ولادي يجيبوا اولادهم لعندك. ان شاء الله ان شاء الله. الله كريم، ما في اكثر من رب العالمين. ابو شادي، ليتس جو. ابو شادي، كيفك اليوم؟ يعني مرة الماضية جيت لعندك كنت ساخن وحالتك حالة واخر النهار، اليوم بدنا نرجع نولعها. فينا فرجيهم هاي قبل؟ ابو شادي اي لاف فول، في احلى منها؟ يلي ما بيعرفك عن جد بيجهلك. لقمة الفول تنبلش. واو، ترايا مثل الزبدة، الحامض والملح اللي بقلبهم. هاي شو اللقمة؟ الخبز اللي طاري. واو، عم جلقم حالي مثل ولد صغار. خليني اعمل لك بوسه وبرجع. اخوات، نفس الاكل اللي تبقى عم تخبز نبقى نفسها طيبه على الاكل. سقنا وصلنا على الساعه 11 عند امون زعرور براس بعلبك. مشوار تقريبا شي 3 ساعات بس بيحرس، لأنه بتوصل لهون تتسمعوا قرشة المنقوشة يلي معمولة على التنور، من أهم نقيش بينعملوا بلبنان كله. مثل سفنجة من جوا، محمصة من برا مثل البسكوي، زعتراتها خضر ولا ألذ من هيك، طعمة الحطب، نفس الضيعة، بترسم البسمة على الوجه. وقفنا على راس بعلبك عند ابو النفس. احضروا حلقه راس بعلبك وتعرفوا على الزلمه يلي ما عنده تليفون، ما بينزل على بيروت، عايش على البركه ومبسوط اكثر مني ومنكم. رح يحضرنا شويه لحمه، بنروح عند الفران وبنعمل لحم بعجين غير شكل. لكن سفيحه ولحم عجين، هو نص كيلو. ساعة بتكون اللحمة طازة مخلوطة مزبوط، كلها بهارات، فيها سماق، معمولة بعجينة غير شكل، رقيقة لدرجة بتشوفوا من خلالها، اطرافها محمصين بفرن على المازوت بس كعبه حديد مش حجر.
عصرة حامض فيري جوسي، مثل تشيبس يعني بتبلشوا ما فيكم توقفوا. ستين سنة و60 سنة مش بالغلط. اسمعوا منيح، لبن بلتون، لبن سخن شوي لأنه خلطه مع الحمص المدقوق، فما حط لبن، جاب لبن مسقع من البراد. على الوجه شوية حمص، قرشة كل القلوبات ومكسرات يلي منعملوا بالزبدة. الملوحة مش معقول. 60 سنة ومش بالغلط. عم بهيج عمره 83 سنة، مش مسموح. نحن درسناها بكتاب التاريخ والجغرافيا وما بيحكوا الا عنها جراس، وحتى مرة الماضي التقيت فيه خبرت عن كنايس برات لبنان تستعمل جراس لبنان. الجرس اوتو بساوتو وده كله بالايد، ما في مكانات. سمعكم شي حلو؟ اكيد منكم سامعينه بهالطريقة، اسمعوا مظبوط. بالايد يلا هلا مثل ما هي مع لبنه. هيدا اهم اختراع. سامعين عم بقولها دايما، مثل راعي روما وما شاف البابا، هون زاد شيء مثل اجعى بعلبك وما شاف القلعه. اللي ما بيوقف وبياخد النموره بالقشطه يعني ما شاف شيء، يعني ما اكل شيء، يعني ما حس بشيء بحياته. شيء بده دقيقه صمت. روعه من روعات، مش معقول مش معقول مش معقول. قرشة النمورة، سويتنس خفيفة، سقعة القشطة بالنص، اختراع ما في منه اثنين. هاي وحدة من الاشياء اللي بحلم فيها بالليل، اوكي؟ بس فور ذا ريكورد. روعة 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 روعة. اوكي، صاجية هي كناية عن شكل الصاج اللي نحن بنعرفه بس بالقلب. ريحة بتشق القلب. فيري سمبل. لبن غنم غير شكل، لحمة كتير طرية، اللية المستوية ماكسيموم، رشة الملح اللي بتعطي شوية طعمة، وهي. شرفتوا الدار، بنعملكن أحلى غدا لو كنتوا كتار. لبن بلدي من عنا، كل يا طنط وتهنى. هيدي كبة نية، إذا كنت متجوز بتتحسر على عزوبية. ميرسي فوتونا على بيتكم ولقلكم ألف أهلا وسهلا، بنحطكم بقلبنا. We are going to walk on the moon. Houston, can you hear me? Welcome to the moon, our friend from Lebanon. وصلنا عند رحل. رح امشي على القمر، رح اتعرف هلا على ليش النحل كتير مهم بلبنان وخاصة بشوف. عسلنا مميز لأنه مخلوط من عدة أنواع من الأزهار عم بيجيبوها، مش مثل التصنيف مثلا اللي بيصير بأوروبا. بلبنان ما في تصنيف عسل، عندنا 3 مواسم.
روعة من الروعات. عسل تحت الشمس لايف فريش هلا انشيل، احساس ما في منه اثنين بالدنيا. واو، طعمة الطبيعة، حلاوته الكتير خفيفة، ريحته الحلوة كتير، في يعني الكاتشة فيها لبنان. واو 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 واو، عم بدق قلبي مليون، ما عم بقدر اوصف، ما عم بقدر. واو، مي نظيفة، شلالات عم تنزل من فوق لتحت، كمية غزارة، البقاع والوانه الخضراء بالوجه. واو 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 واو، بسموه شلال الثلج لانه كيف ما تمروا بالمنطقة بتشوفوا شيء ابيض نازل من فوق مثل كانه ثلج. اليوم عندنا نهار القطاف، عندنا تقريبا 80 شخص عم تجي لهون، بتقضي نهار، بتتعلم عن الزعتر، بتحوش معنا الزعتر. هيدي أكلة كتير مشهور من زمانات، بس كانوا يعملوا بالإيد الخترية بفنزويلا. هي أكلة نمرة 1 هونيك، مثل ما نعيش هون نحن هونيك. هاي ما عم بيطلعوا كلمات اليوم عن جد، سوري، وبعد الناس عم تجي. يعني زمان شي 30 سنة بنخبز هون. هيدي اسمها زبدة بقرية. كأنكم عم تاكلوا سولتد باتر مع فلور دو سال على الوجه. يعني هيدي الالتيميت جورمي فليفر تبع اللبنانية على الطريقة القديمة اللي اخترعوها من 100 سنين. روعة، ما عم بشبع. من 2:30 الصبح إذا أنتم بالجبل فيكم تجوا تشربوا قهوة للوحدة الظهر وخلصت. قهوة وسيجارة. هي هذا الصاج بطون، هذا طعمته خبزه مثل خبز التنور القديم. أفران ببيروت قد ما بدكن، على الصاج كلنا بنعرف، بالتنور بتروحوا أو على العكار أو على البقاع، بس صاج معمول من البطون هيدي جديدة. بيدر الأحمر، واو. لو عنده المطار هون كنت جيت مرة بالجمعة.
بيقولوا لها جبنه مطبقه. دبل جان. الله. سعد الدين الشاهيني عنده أطيب عجيني، لمن بده يتفنن بيعملها مثل الزيني. واو. طعمة الطبيعة بتبلش فيها. طعمة السمسم المحمص مش معقول. الجبنة كتير خفيفة وما فيها ملوحة أبداً. الزعترات روعة وبنوصل على العجين اللي مخمرة مزبوط، مرتاحة مزبوط، كلها هوا من جوا. ما بينقال أكتر من هيك. رائعة. فيستيفال الدبكة الوطني بمعاصر الشوف. أعلى نقطة بلبنان. الجيش بيقول على 3088. روعة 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 روعة. صار وقت المنقوشة. ام اوتل 12 سنة هون. عجينتك بتاخد العقل. صحيح. بتاخد العقل. بعرف. حلو. هو حتى ينجح لازم يعرف. حيلا شخص عنده صينية كبة بيجيب لكم اياها. بيجيبها بيشويها وبياخذ كبة كثير طيبة. قديش بتاخذوا على الخبز؟ بناخذ 4000 ليرة يا بلاش. 4000 ليرة بس. الكبة كبتنا وهي يلي ربتنا، اللي ما اكل كبة مات حزين. بتحرك كل مشاعر الجسم. عن المعصرة. بونجور. مش الحال؟ تمام. خروب. نحن بينطحن على كذا نقشة، اوكي، بينطحن وسط خشن وناعم. بينشحن بنشيل منه البذر، نتركه لينشف قلبه مدة شهر بس ينشف صار فينا نحن نستعمله للطبخ. بنحطوا فوق بعضهم. مظبوط. وبالاخر محل ما المي بتروح محل ما بتحمموا بيحطوا هيدا الشيء اسمه البراي غيتي كرمال يصفوا ناتشرلي بلا ما يحطوا شبك المي او المي. بينزل مي لونه اسود يلي هو مية الخر. طيب مي سودا وين بنروح؟ المي سودا بتصير هون وبنولع على النار بنتركها لمدة 4 ساعات. لمدة 4 ساعات. في عندك كل محركون. مظبوط. اورجانيك هيلثي صنع في لبنان وكل واحد منا لازم يعود اولاده من هنا وصغار يدوقوا هيدا الشيء. 25 كيلو لحمة. ايوه. و20 كيلو قمح. يعني في هون تقريبا شي 70 80 كيلو تقريبا. اللي عم تشوفوا قدامي هو شغل مينيموم 10 ساعات غير التحضير قبل الوقت. يلي بيطلع بالاخر هو شيء بيمغط، شكله ما كتير حلو بس طعمته بتعقد. اجمالا الهريسه معروفه بهريسه الدجاج، هلا عم ناكل هريسه لحمه فيها قمح، فيها غذاء ماكسيموم، ثقيله بتدفي كتير، بتدوب تحت لسان مثل الزبده، بهاراتها كتير قويه، لحمتها بتصير مسخسخه مثل الزبده، بتروح ما بتحسوا فيها بشيء. نحن بنبلش بالزعتر بس بنزيد لها هيك تويست صغير. يلا بنعملها مثل اللقمه. ايوه يلا لا يلا تفضلوا. وهلا نحن مضطرين نلحقك ونعمل مثلك لانه عجبتنا اللعبه. زعترات حاطين مزبوط. نعم.
زيتون عظيمين والخبز بتقرص. نعم. كأنك عم تاكل بسكوي على الصبح. صحيح. كل شيء متضايع. هلا بوجود هالناس المهضومه اللي قاعده حواليك هون بدك تسألك انه انت شوي قريب من القمر. تعال عندي. يلا حزين. زين ظريف زين. يلا يا حزين يلا يا ظريف. يلا روح على اليمين. يمين. إذا حدا ما عنده شغل ببيروت في شغل كتير بتضيع. ميرسي وباي. أقسم بالله العظيم مسلمين ومسيحيين أن نبقى موحدين إلى أبد الآبدين دفاعا عن لبنان العظيم. أنا ما رح أقول سلمية، رح أقول حضارية، حضارية حضارية بكل فخر، لبنانية بأحلى بلد اسمه لبنان. بيجوا لهون بيعملوا لهم البريفنج، بياخذوا السبلايز بينزلوا على السورتنج ستيشن، بنقسم كل الزباله بنطلع بنحطهم هون بنعبيهم بالبيك اب تراكس واتس دون. هلو انا جمع السيجاره. هيك تناكل مشطاح عزعتر. ما بعرف اكلين شيء هالقد طيب حياتكم، لانه نكزت قرشه من برا بس كثير كثير طريه من جوا، والجبنه دايبه وين ما كان، الزعتر حلم. اول شيء اول ما توصلوا على المعصره الريحه هون بتاخذ العقل. المعصره على الطريقه القديمه، بيوصل الزيتون في مكنه بتطلعه لفوق وبتشيل عنه كل شيء ورق، بفوت على هذا الجن كثير كبير حجرتين مثل الطريقه كثير قديمه، بينمعس كله سوا وبيفوت هون بتصير معجونه. هيدي المعجونه بترجع بتنحط اذا بدكم مثل الشبك، بينحطوا شوي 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 شقفه فور شقفه وبيرجعوا بينكبسوا كلهم سوا. بهيدي المرحله بيكون في شويه زيت شويه مي، اثنيناتهم بينشالوا هونيك، بيرقد الزيت فوق المي تحت 3 ايام، بيرجع بنشيل عنه الزيت وبيتعبى بالقنانه. الطريقه القديمه كلها على البارد، كلها على المسقع مثل ما كانوا يعملوها جدودنا. واو منظر شو حلو. قرناقون تاني ميل، قلعة المسايلحة، سد قريبا رح يصير كله مي، والاوتوستراد الساحلي اللي بيوصل بترون بتونال حماد، صرنا نسميه تونال حماد. مرحبا. هلا وسهلا فيكم. مرحبا. طبعا كيف اول المبتدا بعمل سمنه اصليه مشان كليش.
لقمة السمنة مع سكر، أكيد 99% من اللبنانية مش ضايقينه وأكيد ما في منها ببيروت. ما حدا بيعمل غير رح نرجع على العيد. ما حدا بيعمل أول شيء منا مجمدة مثل الزبدة. ما حدا بيعمل من غير أنا بالإرام، ما حدا بيعمل سمنة. أنت ما في منك اثنين، فيني أخذك معها بيروت؟ شوية سكر وصرت أكل 4 لقمات ولا عم نضيف ولا حدا. معك على بيروت. رائعة سمعت الزمور فيه. رائعة السيارة. 50 حصان؟ صح 500 حصان. لونها للسيارة. أنا سعيد من هون من كفرجرة. احنا مشهورين بكل البيتزا اللي بنعملهم، كثير طيبين، كل العالم بتحبهم. خلينا نقولها بغير طريقة. كان عرفكم على سعيد، ضحكة على وجهه، نفس بعقد، أجواءه كتير حلوين، بحب لبنان ماكسيموم، ترك الدنيا تيرجع. صارت عندكم بيتزا رقيقة مثل الورقة، منا تشة أبداً. عجينتها رائعة. التوميتو صوص أسيدك ولا ألذ من هيك. ترافة فلافي وطراية مثل مخدية النوم. قشطة صغيرة من برا، واحدة من أهم بيتزات بلبنان. ايش معقول مثل البودرة مثل البيوريه، طري ماكسيموم، غني بزيت الزيتون، كريم ماكسيموم، حموضته كتير حلوة. شو طيبين هيك بدك تتركني تروق على رواق. فرن هالقد صغير، هالقد مكنكن، يتعرفوا على شخص هالقد بيشتغل وبحبوا غرام وياكلوا لقمه هالقد. عارواق العجينه بتتخمر، عارواق، النار كتير خفيفه وبتبلش تستوي من تحت لفوق شوي. عندكم 3 انواع جبنه، عندكم قوارما، بيضة، سمنه، زبده، غير شكل سمنه بلديه، واهم شيء اللي انتم ما فيكم تشوفوه بس ما فيكم الا تحسوه، مشان هيك لازم تجوا لهون، محبه كريكور ولور. هاي المحبه اللي موجوده هون هيدي ما بدها ولا صوره بتوصلها، لازم تجوا شو هالكاتشي، بتقوموا بتعملوا له باوستين وتقولوا له الله يخليك بصحتك. بس حبوا قد الدنيا. قديش حلو واحد يوعى على الساعة 6 ساعة كل العالم نايمين، يطلع على بلده ويقول كتر خير الله. بحر بيعقد، خضار، الشمس عم تطلع، واقف الهوا على وجهي. عن جد الاحساس لا يوصف بكلمات. مع كل شيء عم نقطع فيه ومع كل الصعوبات بيضل احلى بلد بالعالم، بضلني معلق فيه، بضلني بحبه. والله الاحساس ما بدها صويا صوص، ما بدها شيء. ملحة خالصة طازة طبيعية، حرارتها، طعمتها، ايش
جمال نجم من قرية شبطين البترول. في مش سر بالعجينة، يمكن نفس على العجينة أو شيء. من العجينة شو انبسطت عرفت عليك. سهلة. شو مروح كنت علي. روعة. لبنة مع زعتر. شوف. واو. لايتلي كرانشي، فيري جوسي، كتير طرية. 1500 متر 9 الصبح، الثلج مثل ما بنشوفهم بالفلومه سنو فليكس، كل وحده مقسمه مزبوط، ما بقى في مي، ما بقى في برد، المنظر بياخد العقل وطالعين. هيدي القورمة. العجينه الكتير رقيقه اللي بتقرش قرش، جوا في عنا القوارمه اكيد الهوم ميد، ما في شيء بنشرى من السوبر ماركت، اللبنه المسقعه. واو معقول ملوحتها، الفات اللي بقلبها مش معقول، بتحرك المشاعر يعني. لبنان على حقيقته، خضار، طقس حلو، ينابيع، مي، ضيافة، أكل طيب، شعب بعقد، عيش مشترك، ثقافة، تاريخ. شو بينقال أكتر من هيك؟ هيدا هو لبنان، هيدا هو بلدنا، أحلى بلد بالعالم، محل ما الناس بتحب بعضها، مجموعة، بتآمن بأرضها. بلدن، أرضن، أمن. تفتخروا بتراث لبنان، تفتخروا بتاريخكم، والبلد اللي ما له تاريخ والشعب اللي ما له تاريخ ما له وجود. لبنان أحلى بلد بالعالم، وكل واحد منا يسأل حاله شو عمل لهيدا البلد. كتير هين ننقى ونكب على الغير. أنت شو عملت لهيدا البلد؟ أنا شو عملت لهيدا البلد؟ ولبنان رح يضل أحلى بلد بالعالم، وسوا فينا نبني.